كبيرة من كل cast الفضائية السورية ومني أنا تحديداً، بنسمع كلمة الماما، بنسمع كلمة البابا، وما بنكتر مشروبات أول ما بنفطر، وعلى مهلنا بالأكل حتى ما توجعنا معدتنا، وأهم شيء إنه نساعدهم ونضلنا جنبهم، وأكيد نحاول إنه نكون لطيفين مع الكل. هذا شهر الخير وشهر الابتسامة مثل ما أنا بسميه. كونوا بألف خير من هون لشوفكم بكرة بنفس الموعد، كونوا كتار وكونوا ناطريننا لمسابقة جديدة وسؤال جديد مني أنا دانا الإمام. Bye bye.